هل تعلم أن هناك أنواعاً من النمل تمارس الزراعة بالفعل؟ هذه النملة لا تبحث فقط عن الطعام، بل تزرع الفطريات داخل مستعمراتها تحت الأرض. تجمع أوراق الأشجار وتقطعها إلى قطع صغيرة، ثم تستخدمها كبيئة مثالية لنمو الفطريات. تعتمد النملة على هذه الفطريات كمصدر غذاء رئيسي لها وللمستعمرة، وفي المقابل تساعد الفطريات النمل على هضم الأوراق. هذه الشراكة المذهلة بين نوعين مختلفين تظهر عبقرية التعاون في الطبيعة، وتكشف أن الزراعة ليست حكراً على البشر فقط،